السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو قلنا ابليكاسيون جيستيون دومبلويي ب PHP و PDO. في هذا الجزء هذا غادي نشوفو قلنا كيفاش نبدلو اليورل ديالنا. فباش كنديرو الريكرياتور في اليورل فكنديروها في الفيشي اللي هو البوان تاع اكسس هنايا. فكندير لا ريكرياتور فكنقول اوبشنز all تيري اندكس، يعني كلشي غادي ندكساوه. فهنايا في لا ريكرياتور فإلا ما كنتيش كتعرفها فراه كاين واحد البروجي ديال النوت PHP اللي ممكن تشوفو اللي فيه هضرت على هاد لا ريكرياتور. فالمهم كنديماريو حنا شنو هي لا ريكرياتور، غير كنبدلو اليورل ديالنا. مثلا عندي باج كيف قلنا هنا دالت كنردها بهاد الطريقه هادي، مثلا كنحيد داك الباج وكنردها بهاد الطريقه هادي هي ما يسمى بلا ريكرياتور ديال اليورل. فباش نديرها كنقول رو رايت انجين اون، يعني كنديماري الانجين ديال الرو رايتين. كنعطي فداك الشيء سهل ماشي شي حاجه، كنعطي رو رايت بيز يعني اليورل دو باز، يعني شنو هو اليورل ديالي فهو جيستيون امبلويي شين. منين جبت انا هاد اليورل هذا فهو هذا هو انايا هاد اليورل هو هذا اليورل دو باز ديالي. من بعد ملي كنزيدو كنقول رو رايت رال، يعني الريغل ديال الرو رايتين اللي غنزيد انا. مثلا عندي هنايا فكندير هكذا. فانا بغيت انا كاع الحروف اللي يكونوا من مور هاد السلاش هادي، فبغيت يكون عندي هنايا سواء كلمات هكذا او لا تقدر تكون مثلا دال 3 ولا شي حاجه بحال هكذا، هي اللي غادي تعوض هاد البيج هادي. فغادي نجي كنقول كنفتح هكذا، فهادو كيتسموا دي ريغولار اكسبريشنز. كنقول من يعني غادي تكون عندي الكلمه كتبدا من لزد مينيسكول، ولا من ولا من لزد ماجيسكول، ولا معاهم ايضا يقدر يكون معاهم حتى من 0 ل 9، يعني يقدروا يكونوا حتى من 0 ل 9. كندير هنا بلس، كنجي كندير دولار هنايا وكنعطي كنقول بان غتكون عندي index.php هكذا، وموراها غيكون عندي البارامتر اللي هو باج ايكالا $1. فقلنا كندير هنايا $1، يعني البارامتر اللي غادي يكون مور باج هنايا. فهاديك داك $1 كتعني هي هاد من البارامتر غيكون من بعد تساوي، فهو اللي غادي تعوض. دابا حنا الا جينا درنا اونجستري هكذا، الا جيت مثلا هنايا فدرت اونطري فكيديني الهوم بيج. الا درت ابديت فكيديني الابديت، درت ديليت كيديني الديليت، درت اد كيديني الاد. دخلت شي حاجه اللي ما كايناش كيديني البيج نوت فاوند. فهذا هو ما يسمى باليورل رايتين. فهو شويه معقد، يعني ماشي سهل، ولكني ممكن انك تفهمو. ما فهمتيش كوبي الكود وحطو تما. فانا براسي اللي كنهضر معاك راه شي خطرات كندوخ براسي ما كنفهمش. ملي كيكون شي بروجي مازال شي بروجي هكذا صغير راه كتعرف، ملي كيكون شي بروجي اللي كبير فانا براسي كنتلف. فشي خطرات راه كنقلبت انا في الانترنت كنلقى الكود كنهزو كنحطو، حيت هاد اليورل رايتين فيه بزاف نتاع الصداعات. شنو اخر نعم سيدي غادي نديرو دابا. قلنا دابا سالينا مع اليورل رايتين، فغادي نمشيو للامبلويي كنترولر ديالنا ونزيدو فيه لي كنترول، نزيدو فيه لي فونكسيون باش نريكوبيريو لي زومبلويي ديالنا باش نافيشيوهم في لاباج اللي هي هون. فغادي نديرو كلاس نسميوها امبلويي ايوا صافي امبلويي كنترولر. هاد امبلويي كنترولر هادي نعم سيدي غادي تكون فيها واحد الفانكشن
public function اللي هي get all employees. غنريكوبيريو كاع لي زومبلويي، فغنديكلاري واحد الفاريابل اللي هي امبلويي. هاد الفاريابل غادي عاوتاني غادي نخدم بالموديل، حيت غادي نخدمو بالموديل هو اللي غنريكوبيريو بيه لي زومبلويي. فغادي تكون فيه واحد الفونكسيون اللي هي get all اللي هي ستاتيك. من بعد شنو غندير؟ فقط غادي نريتورني هاد لي زومبلويي هادو. فغادي نمشي دابا عاوتاني للموديل، هنايا غادي نزيد PHP. هنايا غادي نزيد الكلاس ديالي اللي هي امبلوي. فالموديل هو اللي عنده العلاقه مع لا باز دو دوني، اما بالنسبه للكونترولر فهو فقط كيدير الدور ديال الوسيط، بحال هذاك اللي كيتسخر لك في القهوه، هو غير كيمشي يجيب لك القهوه ويحطها لك فوق الطبله. فالكونترولر كيصيفط يعني لابيل اللي كيسميتو الكونترول الموديل كيريكوبيري هو كيصيفطها للفيوز. الكونترولر كيستقبل لابيل من عند ليوتيليزاتور كيصيفطها للموديل، الموديل كيرد له، هو كيردها للفيو، الفيو هي اللي كتشوف انت فيها الريزولطا. فقلنا غادي نزيدو واحد الفونكسيون ستاتيك public function get all. هاد get all هادي قلنا غادي نخدمو بالاخر ب stmt ولا ستيتمنت اللي بغيتي. قلنا غادي نخدمو كيسميتو بالبي دي او. وهنايا انا نسيت بانني ما درتش لا كونيكسيون بعدا مع لا باز دو دوني، فانا حسبني راني درت الكونيكسيون مع لا باز دو دوني. فبعدا نديرو الكونيكسيون مع لا باز دو دوني عاد نرجعو للموديل. فانا راني نسيت، حسبني انا راني ديجا درت الكونيكسيون. فغندير كلاس دي بي، غنزيد واحد الكلاس داخل الفيشي اللي هو db.php هنا في الداتابيز. هاد الكلاس هادي غتكون حتى هي فيها واحد ستاتيك public function. فعلاش حنا عيطنا لا كنديروها ستاتيك؟ حيت بلا ما نبقى نكري لوبجي من لا كلاس كل مره من لا كلاس دي بي، فكندير ستاتيك كنعيط غير لا كلاس وكنعيط للفيشي. فغادي نقول دي بي ايكالا نيو بي دي او. فبي دي او الا ما كنتش كتعرف حتى هو يعني اكستنسيون اللي كيمكنك دير لا كونيكسيون مع لا باز دو دوني. فكنعطيه ماي اس كيو ال يعني التيب ديال لا باز دو دوني. عندي هنا الهوست كنعطيه اللوكال هوست اللي هو اللوكال هوست. لوكال هوست كيف ديما راك عارف شنو هو اللوكال هوست. والدي بي نيم اللي هي امبلوي يعني السميه ديال لا باز دو دوني اللي هي امبلوي. اللي زدنا كنعطيه الروت اللي هو ليوتيليزاتور. كنت انت داير ادمين ولا شي حاجه فديرها، والمود باس انا ما عنديش، كنت داير شي مود باس زيدو هنايا. من بعد كنقول دي بي اكزيك كان اكزيكوتي. علاش كان اكزيكوتي وكنقول set names UTF-8. فغادي نخدم بالUTF-8 اللي هو الانكوداج باش داك الاو اكسون هادي بحال هكدا او اكسون كتافيشا عندي في لاباج ديالي. مثلا عندي شي ميكانيسيان ولا فيها او اكسون فكتافيشا. الا ما درتيش set names UTF-8 غادي تافيشا لك بهاد الطريقه هذاك، ولا الا كانت بالعربيه غتافيشا لك هكذا. عندي نعمل سيدي ايضا دي بي set attributes هكذا set attributes. فهنا غير كنديرو التيب ديال الايرور. فكنقول بي دي او دو بوين اتتر هكذا اتتر تيري ار مود يعني غير التيب ديال الايرور يعني الايرور مود. كنقول بان غادي تكون بي دي او دو بوين ار ار مود هكذا. وورنين يعني غادي يكونوا على شكل لي وورنين يعني لي زيرو غيكونوا على شكل انذارات ولا تحذيرات. من بعد غنقول ريتورن دي بي. فغادي نريتورنيو فقط هاد دي بي هادي اللي زدنا هنايا. قلنا سيت اتريبيوت اتتر ايرور مود هنايا ايرور مود وورنين. فدابا درنا لا كونيكسيون مع لا باز دو دوني. قلنا دابا وقلنا نوقفوا كاع ونكملوا في الجزء القادم فين غادي نشوفوا كيفاش نريكوبيريو لي زومبلوي ديالنا. ولكن قبل من داك الشيء
فخصني نشوف بعدا كيفاش انا ندير الاوتولود لهاد لي كلاس. يعني هاد لي كلاس هادو نولي نخدم بهم من اي فيشي بلا ما نحتاج انني نجي هنا. خصني ندير ريكواير عاوتاني نمشي لهنا للداتابيز، فهمتي، هنا داتابيز ونزيدوه هنا. عاود باش نخدم بالموديل خصني نزيدو بالموديل، خصني نزيدو في امبلوي كنترولر باش نخدم عاوتاني في الهوم. يعني باش نخدم بلا ندير لافيشاج ديال يعني ديال لي زومبلوي خصني عاود ندير ريكواير الامبلوي كنترولر. فخصني ندير يعني فيشي اللي يدير لي الاوتولود ويهنيني من هذا الصداع هذا. فغادي نشوفوا هادشي كيفاش نديروا له في الجزء القادم.